يا إذا نودي إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض ਜਦੋਂ ਸਭ ਦੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਏ ਜਦੋਂ ਸਭ ਦੀਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਏ ਜਿਸ ਗੈਰ ਖੜਕਾਏ ਕਿਉਂ ਦਰ ਛੱਡ ਕੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰ ਵਰਗਾ قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم आओ बेटा चलो हाँ حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله سمع الصمد والصمد بص سمع والصمد أوكي لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد